مسيره اللي مضمون حسابها حتى القرطاس والدفاع عن النفس فيما اذا لقينا من غير السبليون. هذه تنزيد ناكدها، اذا لقينا من غير السبليون راه المغرب ما بقاش كيعترف بالسلم ولا بالمسالمه ولا بحالة السلم مع اي واحد. Çorolaidım, çarolaydım, lalolaydım, ama tez ayılardım. Kaş çorolaydım, çarolaydım. اعطيولو البنان، اعطيولو البنان، الكرغولي حيوان. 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، مرحبا بكم مجددا في هذا الفيديو. هذا الفيديو اخوان تكملة للفيديو ديال البارح. Beaucoup معلومات، beaucoup شوها، بزاف ديال الشوها. صحاب الكراغله، وفينكم يا الكراغله؟ قلدتونا في كل شيء، كل شيء، حتى في الطريقة ديال الاحتفال، حتى الاحتفال اللي هو موضوع هذا الفيديو. الخوت ما تزابيوش، خليكم معنا، اعطونا les likes وتفاعلوا في القناة وفعلوا الجرس، وما تنسوناش دائما بالتعاليق ديالكم في صندوق الوصف. هذا الفيديو الاخوان غادي نتكلموا على الشوهه ديال اش؟ ديال الكراغله. الكراغله عطيو له البنان، عطيو له البنان، الكرغولي حيوان، كرغولي حيوان، حيوان. هاد الناس اللي نعتونا بالحيوانات، هاد الناس اللي تابعينا ومقلديننا في كل شيء، حتى في الطريقة ديال الاحتفال ديال اللاعبين ديال المنتخب الوطني. داك الاحتفالية ما شاء الله، داك الاحتفالية واش شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ واش شفتوا داك الاحتفالية الخوت ولا ما شفتوهاش؟ اجي نشوفوا الاحتفالية. وشكون فرحان اليوم بحالي؟ وشكون فرحان اليوم بحالي؟ وشكون فرحان اليوم بحالي؟ ناقي عمرة قهاوي وطبالي، درنا الحيحة في المونديالي، دفاعنا صامت كسد العالم. واش شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ الكراغله قلدونا حتى في الطريقة ديال الاحتفال، الاحتفال ديال اللاعبين. واش شفتوا بوفال؟ ما شاء الله عليه بوفال ومرضي الوالدين، ماشي بحال هاد مسخط الوالدين حديقة الحيوانات. واش شفتوا طريقه الافتتاح ديال الشان ولا ما شفتوش؟ حديقة الحيوانات، حديقة الحيوانات كانت مجموعة تمك. اذا واش شفتوا الاحتفالية ديال المرضيين، مرضيين الوالدين، شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ اجي نشوفوا طريقه الاحتفال، طريقه الاحتفال ديال اللاعبين ديال كراغله الكرغوليين. ولكن ما عنديش فيديو الخوت، نخليكم مع هذا المقطع ونتكلموا عليه. هذا المقطع هذا، شفتوا هذه الصورة، هذه الصورة هذه الخوت، شوفوا هذا واش حبس ولا ملعب؟ واش كيبان لكم هنا؟ واش كيبان لكم هذا حبس ولا كيبان لكم ملعب؟ انا كيبان لي وقيله الحبس. انا وقيله بان لي ان الام ديال الكرغولي ديال اللاعب جابت له القفه الزيارة، حنا كنقولوا لها الزيارة، وقيله جابت له القفه ديال الزيارة. انا كيبان لي وقيله جات تزورو، ماشي جات تحتفل مع الام، يعني جات تحتفل مع الابن ديالها، عكس الطريقة ديال اللاعبين والمدرب وليد الركراكي لما طلع عند الام ديالو حتى المكان في كانت جالسة. اللاعب كذلك بوفال هبط الام ديالو، هبطها للملعب وشطح معاها، واللاعبين كلهم فرحوا مع الامهات ديالهم، عكس هاد الصورة اللي كنشوفوا، هاد الصورة، هاد الشوهه. الحديد، هذا حبس، هذا كل ملعب كله حديد. ها يعني انتم كتعترفوا بلي انكم حيوانات. عطيولو البنان. البنان، عطيو له البنان، الكرغولي حيوان. كتعترفوا بلي انكم حيوانات. الملعب كله مدور بالحديد، الملعب كله مدور بالحديد مع الاسف، كله حديد، حيتاش مجموعين تما غير الحيوانات، عليها مربيينش. لو انكم كنتم مربيين ما كنتوش ديروا داك الشوهه اللي درتو، الشوهه اللي درتو يوم الافتتاح ديال الشام ما كنتوش ديروها، ما كنتوش تنعتوا الجيران ديالكم اللي دائما عمرهم ما سبكم. جيبوا لي شي جمهور مغربي سب الجمهور او سب الجزائريين، جيبوا لي شي جمهور سب الجزائريين، جمهور في ملعب داخل المغرب سب الجزائريين، الا انتم في الحديقة التبونيه. الحديقة التبونيه اللي مجموعين إيه غير الحيوانات، غير الحيوانات مجموعين في ذاك الملعب، عليها خرجتوا كالكلاب المسعوره، كالكلاب المسعوره. عطيو له البنان، عطيو له البنان، الكرغولي حيوان. عطيو له البنان، عطيو له البنان، الكرغولي حيوان. عطيو له البنان، عطيو له البنان، الكرغولي حيوان، حيوان مع الاسف. خذوا الدروس والعبر بالمغاربه. المغاربة راه فايتاكم، والمملكة المغربية فايتاكم 100,000 سنة ضوئية. هي وعيتو كتاخذوا، ما عندكم تراث، ما عندكم تقاليد، ما عندكم دستور بحال الناس. الدستور تصوروا الدولة حكمها العسكر، الدستور ما عندهمش، وقال لك باغيين ينظموا يعني ينظموا كأس الأمم الإفريقية وينظموا، قال لك أحسن تنظيم في إفريقيا، أحسن تنظيم في إفريقيا. انتم أحسن، انتم كل شيء، انتم الكل في الكل. غير هنيونا، غير هنيونا من فمكم. حنا ماشيين خدامين، حنا ماشيين ولله الحمد بالاوامر ديال سيدنا صاحب الجلاله محمد السادس نصره الله، والمسؤولين النزهاء ديال البلاد، والعلاقات الدبلوماسية والسياسة المحنكه ديال هاد الرجال. فالكرغولي غيبقى حيوان، واللي حاكمينكم مجرد حيوان، حيوان، حيوانات مجموعين في حديقة حيوانات فقط. أما فيما يخص المسترزقين اللي كتجيبوا باش أنهم يسيئوا للمملكة المغربية، غادي يكون فيديو اللي غادي نتكلموا على المسترزق ديال حفيظ ديال مانديلا، اللي غادي نوضعوه كذلك في الصورة باش يعرفوه المتابعين ديالنا، يعرفوا من هو هذا المسترزق، عكس جدو المناضل اللي كان كيناضل ضد الميز العنصري وحرر بلاده من داك لا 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 الامور اللي كانت كتمارس داخل الدولة ديالو. وفي نفس الوقت العلاقات اللي كانت تربطه بالمملكة المغربية. الجد ديالو ماشي هذا المسترزق، جدو كان مناضل من اجل تحرير بلاده ومناضل من اجل هذا الميز العنصري، وهذا ابنه حفيد ديالو كيناضل من اجل العاقه، وملفاته والدواسه ديالو مقيحين، الدواسه ديالو مسخين، غير الاغتصابات والاغتصابات. عطيو له البنان، عطيو له البنان، الكرغولي حيوان. عطيو له البنان، عطيو له البنان، الكرغولي حيوان. اذا اخوان خليكم مع الفيديو المقبل، في الفيديو اللي كيتعلق بهذا المسترزق حفيد ديال مانديلا، نحطوه كذلك بالصورة. دمتم في رعاية الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، السلام عليكم.